هذه 36 عام، اوبرا وينفري اللي هي journaliste مشهورة في les États-Unis طرحت سؤال على دونالد ترامب، قالت له ايه You've said, though, that if you did run for president, you believe you'd win. Well, I don't know. I think I'd win. I tell you what, I wouldn't go in to lose. I've never gone in to lose in my life. تخيلوا معايا الا تنتوما وليتيو ربيتيو الدماغ ديالكم على شي حاجة سميتها الرباح. وعندي لكم واحد المفاجاة واحدة اخرى. واش تفرجتوا في la série اللي سميتها Suits؟ خطيرة جدا، كنغفل عليها ونعاود نرجع باش كتطلع ليا المعنوية ديالي، كتطلع ليا الثقة في النفس، حيت هما c'est un cabinet ديال les avocats. وكان كيهضر مع le stagiaire ديالو، قال جي لهنا، قال له عرفتي علاش الا ما كتربحش les affaires ديالك؟ انا نفسر لك، الا ما عارفاش انا غنفسرها لك. انا هنا وانت هنا، انا تايق في راسي وانت ما تايق في راسك. انا ملي كندخل المحكمة كندخل باش نربح، وانت ملي كتدخل المحكمة كتدخل فيك le doute وفيك الخلعة وفيك l'hésitation. Alors شوف، غتقاد راسك الا بغيتي تبقى معنا، حيت حنا في هاد le cabinet حنا هنا وما كناخذوا غير الناس اللي هما هنا، اللي هما مخلوقين باش يربحوا. بغيت دابا نطرح عليك انت سؤال: واش كل نهار ملي كتخرج من دارك اشنو كتقول؟ غنخرج باش نربح ولا نخرج باش نخسر؟ واش غادي ندير الحوايج والاخر النهار غندخل فرحان ولا غندخل تعيس parce que زقلتها؟ كيبقى الاختيار ديالك، والدماغ هو دماغك، والتربية ديال دماغك ما تعطيها حتى لواحد. وكما دارها ترامب ودارها السيد في Suits، انت يمكن لك ديرها. كانت معاك ناهد رشاد، هذا هو، الله يحفظكم.